ها استاذ، اشو قلب خلقتك؟ قلبي ايش بيه قلبك مريض؟ لا، قلبي اخذته مني، اخذته مني الحسناء ليس لها مثيل. الحسناء ام السيارة. ام السيارة لك دخت بيها ودوختني، شلون اثير انتباهها ما اعرف. يعني تيجي يوقف قدام السيارة اقول بك تعطف عليه وما يفيد، اقول بك تضربني تدعمني وما يفيد. شو اسوي؟ حرت شو اسوي وياها.